السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدعو الله لي ولكم بالسعادة في الدنيا والآخرة. النهاردة هنرسم موجة بمية لونها مختلف شوية عن المية اللي رسمناها قبل كده، وشفافية المية وإضاءة الشمس في المية، وكيفية دمج الألوان. هنشوف الكلام ده مع بعض بإذن الله تبارك وتعالى لحظة بلحظة، فيا رب تكون لحظات مريحة وسعيدة ومفيدة بإذن الله تبارك وتعالى. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا. لا علم لنا يا ربنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. شفت لون المية ده؟ لون زيتي، وهنطلع بخضار خفيف كده، وبعد كده نضيء الجزئية اللي هي اللي ارتفعت دي، هنضيئها بشكل جميل جدا. نتابع مع بعض ونشوف. خلينا الخضار باين هنا شوية اهو، وفوق الخضار ده هيكون الإضاءة الأعلى على الإطلاق. طبعا دي ألوان مبدئية، هنعلي الإضاءة هنا جدا في اللحظات اللي جاية، هي كلها دقائق بسيطة. نشوف المية دي بتتعمل ازاي وبحركاتها يعني وتمويجاتها الخفيفة. اللون اللي احنا بندربه ده لون المية الخلفية، رصاصي واخد ليه من الزرقة شوية. نملى المساحة هكذا، وبعض الظلال في المية بنفس اللون اللي كان في الفرش. في أصل الموجة من تحت بتكون غامقة شوية، ودي بعض الفقاعات اللي بتكون في وسط الرغاوي عملناها، وبعد كده هنحط لون المية حواليها بشكل بسيط وسهل. تابعوا وشوفوا معاي. شفت التدريج اللوني من تحت غامق، الموجة زيتي من تحت وطلع بالإضاءة واحدة واحدة علشان تديك الآخر شفافية المية. هندي ظلال، هندي ضربات المية الخلفية دي باللون الفاتح اللي ضربناه مع بعض، وكأنها الأمواج البعيدة باللونين، الرصاص الفاتح والرصاص الغامق. حطينا الرصاص الغامق وبالضربات المتقطعة دي بالرصاص الفاتح، وكأنها الأمواج. ولكن البطل معانا في المنظر بتاعنا هي الموجة الأمامية دي. وهنبدأ ندي الحتت المرغية في المية. طبعا اخترنا لها لون رصاصي زي ما احنا شايفين، ليه؟ علشان لما نحط الإضاءة
على اللون ده في الأماكن المرتفعة هتبان جدا بشكل واضح وبشكل مدهش. مش أبيض، اللي احنا بنديه ده مش أبيض ولكن لون رصاصي. وهنضع ظلال مختلفة بألوان مختلفة بين الرصاصي وبين الموف اللي واخد للحمار شوية. تابع معايا وشوف بنحط الظلال دي ازاي. ظلال الأماكن المرغية، هنا الموف اهو، ولكن هنعمل تباين أكتر بلون أقوى شوية بالنسبة للرصاصي والموف. تابعوا معايا. ده الفاصل بين المية المرغية والمية الشفافة. طبعا ضربات ورا بعضها، أمواج صغيرة، أمواج كبيرة، وبعد كده في الأمواج الكبيرة الأمواج الصغيرة. هذا اللون الموف أهو حطيناه فاصل بين كتل المية المتدفقة. وهنا اللون لبني شوية، بارد شوية في الجزئية دي. خلط الألوان اللي قدامنا ده هيبان جدا ساعة ما نحط الإضاءة، هيبان بشكل رائع إن شاء الله. الرغاوي نفسها، رغاوي المية عاملة ألسنة طالعة ونازلة مع طلعات المية ونزلاتها، ولكن أنا بحط الرغاوي الأول بلون غامق، لون رصاصي يعني مش أبيض خالص، لكي نضع بعد ذلك اللون الأبيض. خد بالك من الجزئية اللي أنا شغال فيها دي. بحط جسور ظل للكتل المائية اللي أمامنا، وحتى الفجاوي اللي في المية دي بنحط لها ظلالها اهو. وبفرشة تانية بنوزع الظلال اللي احنا حطيناها، وحاطين ظلال مناسبة، زيتي غامق شوية مدي يعني واخد للبني شوية. المهم الظلال مناسبة للألوان اللي احنا شغالين فيها، ووزعنا الظلال زي ما شفنا حتى اللي في الفجاوي اللي في المية دي. ولكن الأول شوف الإضاءة حطيتها فين. حطيت إضاءة زي ما حطيت ظلال، حطيت إضاءة، حطيت أعلى ظلال، والآن بحط أعلى إضاءة، وببدأ أدمج الإضاءة زي ما دمجنا الظلال. شفت الإضاءة باينة إزاي بالتدريج اللوني مع الضربات البيضة الأخيرة. هتبدو دي فعلا المية مضيئة وشفافة. بدأنا نحط جسور الضوء في المرتفعات. المية المرغية طبعا قلنا لها ألسنة ولها كتل، كل كتلة بنزود الإضاءة في المناطق العالية في كل كتلة، زي ما بنعمل في الأشجار وزي ما بنعمل في الجبال. نفس الكلام هنا بنحط الإضاءة في الأجزاء العالية، وبناخد ألسنة. طبعا دي مية، احنا بنحط الضربات بتاعتنا مناسبة للمية وانسيابية المية. وبعض الرغاوي عاملة ألسنة، في منها رفيع، في منها على بعضه تقيل. وآدي الرغاوي بتاعت المية نفسها عبارة عن كتل ورا كتل، ونازل منها ألسنة برضه
من هنا وهنا. لسه هنضع الإضاءة بشكل عالي جدا في أطراف الكتل دي. نتابع مع بعض، بنصرخ بضوءنا شيئا فشيئا لحد ما نوصل لأعلى ضوء. والظل طبعا بنظلل واحدة واحدة لحد ما نعمل أعلى ظل، ولكن في الأماكن العميقة جدا. نحط الإضاءات في المرتفعات. هنزود كمان الإضاءة أكتر وأكتر. هنا الظل أهو زودته شوية وبدمجه. بنحط الظل في العمق عشان تديك المجسم، الشغل مجسم. ده احنا نعمل جسر ظل بين المية والأرض هكذا، ثم بعد ذلك نضع الإضاءة على الأرض. إضاءة المية في الأرض نفسها، الأرض مبلولة يعني رطبة، فبتعمل شفافية أو عاكس للمية من فوق. بيكون في عاكس للمية تحت على الأرض نفسها علشان تبدو وكأنها مبلولة. بدأت أعمل العاكس بتاع المية اللي فوق أهو لها هكذا، فده بيديلك إن دي كأنها مبلولة. شفت المرآة عاملة زي المرآة كده، ولكن طبعا بشكل ضعيف، فشافة المية اللي فوق أو عكس الإضاءات اللي فوق ونازلة بضربات رأسية، إضاءة وظل زي ما عملنا كده، فبتبدو وكأنها مبللة. والمية اللي طالعة في بعض الألسنة المائية عملناها بلون، وفتحنا أيضا الأماكن العالية والمرتفعات حتى في الألسنة الضعيفة دي. الأضواء دي مع الأضواء اللي احنا عملناها بشكل عمودي بانت وكأن المنطقة دي لمعة ومبللة بالفعل. والمية وهي متدفقة عاملة الرغاوي على الأماكن المرتفعة أهو، ونعلي الإضاءة شوية. فكان لازم نعمل اللون الفاتح ده الأول، لازم ندي الرصاصي الأول، ما نديش أبيض على طول. ادينا رصاصي علشان لما نيجي ندي الأضواء الأعلى تبان معانا. وضربات المية في بعضها وارتطام المية في بعضها شكل اللون الأبيض والرغاوي اللي احنا شايفينها دي. وهكذا انتهت رحلتنا سريعا النهاردة مع بعض. هي كانت موجة وخلاص. يا رب نكون استفدنا مع بعض، ونكون أضفنا لكم حاجة، ونكون استمتعنا في هذه اللحظات. وفي الختام يعني بفكركم بالإعجاب بالفيديو كي ينتشر الخير على أيديكم، ودعما لنا وتحفيزا لنا. والشكر والتقدير والدعوات الطيبة لكل الناس الداعمة لنا بالإعجاب أو التعليق أو الدعوات الطيبة. لكم تقديري ودعائي. أدعو الله تبارك وتعالى لكم بسعادة الدنيا والآخرة والتوفيق في الدنيا والآخرة، وعلى أمل اللقاء بكم
منظر جديد وأجواء جديدة ومعلومات جديدة، لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.